السلام عليكم، مساء الخير عليكم احبابنا، les amis، la famille، صحة فطوركم مشاهدينا الافاضل، مستمعينا الكرام. معنا un invité de talent، de classe. L'invité تاع اليوم spécial، عينيه زروقه، شغل siamois، نحبو نعزو نموت عليه. ما نطولش عليكم، خويا شمسو، السلام عليكم. الله يسلمك، امين. صاحبي، لاباس بخير؟ فهمتني بالمقدمه. الله يسلمك، عجبتك؟ ربي يحفظك. بي عالميه. خلاص، ça fait plaisir. الله يطول في عمرك. À l'aise قبل ما نبدا، parce que le fait d'être كيما يقولوا مع un artiste. الله يسلمك. ال micro و un animateur، ça fait plaisir. الله يسلمك صاحبي. الله يسلمك. ربي يهنيك. En fait شمسو ما يفوتش بزاف التلفزيون، غير من داك تشوفوه حبات قلال، غير les émissions اللي شابين. حبيت نعرف le premier secret، pourquoi شمسو؟ والله يا امين، pourquoi؟ Parce que tout simplement انا ماذا بيا نجوز كي تكون حاجة اللي نحكي عليها، كي تكون une actualité اللي نحكي عليها، parce que à force tu te consommes وتجوز pour rien. Pour rien. وحنا على بالك باللي في ال côté تاعنا، الموسيقى اللي نخدموها، من داك entre un album et un album 3 سنين ولا عامين، ولا طيح في واحد les moments وين ما كاش واش t'annoncer à part un spectacle grandiose ولا حاجة importante ولا un projet. على بها بالك ما نجوزوش بزاف. C'est vrai، c'est vrai، c'est vrai. حبيت ن poser لكم petite question. احكي لي على ال groupe تاعكم فريكلان، c'est ça؟ فريكلان، oui. فريكلان، voilà. كيفاش بانت لكم تبداو؟ كيفاش بديتو؟ دركا راكم tendance، je peux dire que c'est le groupe numéro 1 actuellement. الله يسلمك، c'est une réalité. Donc du coup احكي لنا كيفاش كذا. Tout simplement، سما لو كان ن résumer كلش، بدات هي الحكاية وين، bon، انا كنت نحب موسيقى déjà قبل فريكلان. كان عندي un groupe amateur اللي اسمه فوكارا، اللي كنت معاه ندير les chansons، كنت معاه composit وكتبت الغنى اللي خرج مع فريكلان، بنت السلطان، لالا ميرا والغنى الاخر. Donc ال groupe هذاك malheureusement في بومرداس ما قدرناش نكملو، كل واحد وين راح، كل واحد راح كيما يقولوا وين داتو الدنيا. Donc j'ai repris في la fac، في l'université، كنت في لي ام بي اس، ليكس اي ام بي اس، لونيفرسيتي تاع les statistiques. تلاقيت بسعيد ونور الدين اللي نحييهم. Donc بدات l'idée، بدينا نلعبوا ونقصروا غير مع بعضنا guitare هكذا، وصحابنا بداو ي encourager و فينا، قال ديروا groupe، ديروا groupe، parce que الموسيقى تاعكم ça mérite يسمعها public. Donc musique noble. Voilà، 2011 جزنا في la radio، c'était la première fois وين d'ailleurs لالا ميرا، anecdote، الاغنية تاع لالا ميرا اللي تعرفنا بها كان فيها غير couplet و refrain. كي دخلنا la radio في البلاطو كتبت le deuxième couplet، parce que قلت لهم تبهديله نجوزو غير في كوبلي واحد. و comme par hasard عجبت الناس ولات هذيك هي لالا ميرا. Après كيما يقولوا، كيما الموجه ترفدك، و c'est une aventure من هذاك الوقت لليوم مازلنا راكبين هذيك الموجه، والحمد لله، tant que ال public راهو راضي على الشيء اللي نقدموه، on est là. Voilà، ça fait un très grand plaisir. ان شاء الله تكملوا، ان شاء الله الخطرة هذه ماشي كل واحد وين يروح، parce que l'ensemble rien à dire، الله يبارك. وماشي غير l'ensemble، même le manager خويا جاهد 19، محنا وزعاف، نموت عليك جاهد خويا، نحيوه خونا، نحبوه بزاف aussi جاهد، un homme de classe، de principe، ما شاء الله، rien à dire. Donc نتمنى لكم خويا تكملوا بزاف بزاف للقدام. عباك عندك واحد la chanson، انا عباك انا c'est très rare وين نسمع عفسه ونعشق فيها، la chanson تاع يا الدنيا. دنيا. هذاك الدنيا، vraiment ما عباك كل يوم نسمعها 20 fois، 30 fois، ما نكرههاش كاع. حبيت نقولها قدام 40 مليون جزائري، juste bravo. الله يسلمك، ربي يحفظك. الله ربي يحفظك. والله. يعطيك الصحة امين. Déjà le fait que انت chanteur spécialisé في le style راي وتعطيني un compliment في اغنية تاع الدنيا، اللي نقول باللي c'était une aventure pour nous première في ال domaine تاع الراي. قلنا يلا نديروا حاجة راي، الحمد لله لقات الاعجاب تاع الناس، عجبهم الحال، بعثوا لنا des commentaires ملاح et tout. الاغنية تاع دنيا كي كتبتها d'une façon وين حبيت نحكي على الدنيا ونقارنها même temps بمراه، parce que كيما المراة يقول لك المراة ان صلحت صلح المراة، الدنيا ثاني الانسان كي ياخذها من الطريق تاعها المسقمه او راح يصلح في حياته، كي ياخذها من الطريق المعوج هذاك ما يصلحش في حياته. Logique. Donc اللي كاين اللي يسمعوا الاغنية بانت لهم باللي se sont identifiés، حسوها باللي تحكي على مراة، وكاين اللي حسوها تحكي على الدنيا، وخلينا المجال مفتوح باش كل واحد ي imaginer justement، parce que la musique فيها هذيك l'imagination، la magie، خلينا كل واحد ي imaginer ها كيما يحب. شفتوا باللي برافو، صح، يستاهل. شفتوا باللي علاش قلت لكم il est talentueux، il est spécial؟ علاش؟ شوف l'intelligence تاع الفنان. حط un sujet وخلاه point d'interrogation، كل انسان يخمموا ويتقبلوا ويوصل له ب la façon اللي حاب يخمم بها هو. والله غير برافو صاحبي، والله العظيم je chapeau. شفت l'émission تاعنا؟ شفتها oui. عندك droit، je te pose 5 questions، واش لازم؟ questions، عندي le droit باش نصوتي زوج. malheureusement j'aurais aimé يكون عندي خمسة نقدر نصوتيهم. mais الله غالب. ولازم نحلف bien sûr. ما عيانيش كاع، شغل يمشي يمشي يركب خويا، voilà. donc هز يدي اليمنى، واش نقول؟ donc اقسم بالله. بالله بالله اني رايح نقول la vérité ان شاء الله. ان شاء الله، برافو، يعطيك الصحة خويا. هذاك قبل ما نعطيك les questions، انا jamais préparé ت les questions و jamais préparé ت émission، والله العظيم غير ن improviser sur place. ما على حسب ال profil. ن improviser exactement. première question شمسو، est-ce que كاينين des groupes من قبل كانوا des concurrents تاعكم حبوا un certain moment يبريزيوكم ولو كان في les coulisses في الظلمه؟ oui، non؟ sincèrement، والله غير sincèrement حاجة هذه انا ما لحقتنيش وما حسيتش بها. كانوا des groupes في وقتنا، malheureusement كاين ما قدروش يكملوا parce que pour un groupe c'est difficile باش الواحد يكمل. صح كانت كاينه هذيك la concurrence loyale. loyale في le positif. في le positif، في الموسيقى. voilà. والحمد لله احنا بالخدمة كما يقولوا حطينا كاع قلبنا، مازلنا ن exister والحمد لله. les groupes الاخرين اللي malheureusement ما بقاوش، نتمنى ان شاء الله يعاودوا يتريفورماو ونعاودوا نشوفوهم. يعطيك الصحه، برافو. عجبتني عبسة، علاش حنا les raïmans ما نعودوش هكذا؟ علاش هذا يضرب هذا، هذا ينحي الخبزة لهذا، هذا يعطي هذا؟ يا ناس يا ناس كونوا عاقلين، الشمس كي تطل توشي الناس كاع. ربي القسم كتبهولك، غير هذا يحب يخطف لهذا، هاي la preuve. الله يخلينا ان شاء الله كيما les groupes هادو، هذا ما كان. deuxième question، est-ce que كاينه حادثه صرات لك في حياتك elle t'a tracé؟ مانيش حاب نعرف شكون الانسان، بصح حبيت نعرف c'est quoi. الحادثة اللي صرات لي c'est quoi؟ c'est que كنت رايح pour un spectacle très important. وين نقدر نعرفوا وين؟ كان قادر يكون un tournant pour le groupe، le Cabaret Sauvage Paris. بي روعه. وين c'était une plateforme importante. très importante. ورفدوني pour le service militaire parce que كنت insoumis، رفدوني. تسمى ماشي كاع وقتهم، يعني ماشي كاع وقتكم تدوهولي. وراح هذاك spectacle وراح spectacle موراه وطيحه ونوضه وجوزنا une période vraiment. هذا le point هذا نشفى عليه parce que عطلنا بزاف في الخدمة تاعنا، mais الحمد لله ومن بعد كما يقولوا الانسان سوى وضعيته. الحمد لله. في هذا ال côté هذايا ورانا نعاودوا نبنيو الحوايج اللي ان شاء الله. قول لي، هذا le point هضرت عليه من قبل ولا c'est la première؟ c'est la première fois نحكي عليه. l'exclusivité هنايا، هاي الهضرة الشيخ. ومادام عندي الشمس وربي ما ننظم شيء. troisième question، شمسو متزوج ولا لا لا؟ متزوج. متزوج، عندك الاولاد؟ آه، ربي يجيب ان شاء الله. ان شاء الله، كي اليوم كي اليوم كي اليوم كي اليوم كي اليوم ان شاء الله. شمسوك داير في راسك، bon باش ما ندخلوش بزاف les détails، داير في راسك اذا طفل واش تسميه واذا طفله واش تسميها؟ اذا والله غير مازال مازال. نطلبوا ربي ان شاء الله، و40 مليون جزائري، ان شاء الله ربي يجيب un très beau bébé، soit راجل طفل ولا طفله، اللي يجيبوا ربي مرحبا. الحاجة اللي جات مرحبا. exactement. كيما يقولوا رانا في وقت رانا مسلمين ونتقبلوا كل شيء والقدر والمكتوب. bien sûr. برافو. الله يسلمك. ثلاثة donc. ثلاثة. تسمى اللي بقاو نقدر نقول في زوج je passe. تقدر تقول في. معليش، بصح نسي نكون fair-play. ان شاء الله. نجاوب. صديقي، بكل صراحة، انا على بالي بلي عندك الشجاعة الكافية، شكون ال chanteur اللي تسمعو tu le goûtes pas، ما يعجبكش، ولا تقول له قاعد تقول له ولا تخسر في الفن ولا كاينه عفسه، ولا بكل صراحه؟ بكل صراحة انا كاين. اعطيني اسمين، واحد من الرجال وواحدة من النساء، بكل صراحه، في n'importe quel domaine، يعني soit يكون راي ولا شعبي ولا حوزي ولا même occident. ولا غير par rapport les voix féminines، نقول باللي كاين des voix féminines راهم يديروا في des efforts، وما عنديش vraiment. انا كاين واحد ال côté تاع موسيقى ما نسمعوش vraiment، ما نسمعوش، وراني نهضر معاك sincèrement. كاين اللي ما نسمعهمش في les voix féminines، donc ما عنديش اسم يحضرني. في les voix masculines؟ في les voix masculines بالك نجبد اسم بلا ما نقيس في la personne تاعو، parce que حنا نحترموا كامل الناس، mais نحكيو musicalement. artistique. انا شفت malheureusement غير كيما كاين rappeur جاز، ما باليش est-ce que نقدر نسميه rappeur parce que ما عندوش un produit اللي سمعناه jusqu'à présent، mais راهو داير buzz كبير، انوش مافيا جاز. في la télé. في واحد القناه. الحق يجوز في la télé، وانا نقول باللي باش تجوز في la télé normalement باش تلحق la plateforme تاع une télévision وتجوز في un JT ولا، لازم quand même يكون عندك un bagage. C'est logique. Donc كاينين بعض القنوات l'essentiel يديروا ال buzz و ça y est. Bon، انا ما نحكيش من كيما نقولوا ما نجرحش في قناة ولا ماشي قناه، نحكي على les médias en général. ماذا بينا يطلعوا ال niveau تاعهم، parce que كي يطلعوا ال niveau يطلع ال niveau في كلش، parce que حنا واحد الوقت كنا نوموا ونحلموا باش نجوزوا في la radio ولا في la télé، alors qu'on avait un produit، كان عندنا produit. بنت السلطان اللي عجبت الناس، qui a fait le buzz et le tour، والمداني وكذا، كانوا عندي واحد الوقت وما كنتش قادر نجوزهم في la radio parce que c'était inaccessible وحاجه مليحه. لازم يكون عندك niveau باش تلحق. Mais دوكا رانا نشوفوا باللي non، il suffit برك دير بزاف les selfies، دير les directs، تهدر برك. Donc du coup طاح ال niveau من الاخر، طاح ال niveau. كريك طيارة ما يطلعوش، كريك تاع طيارة ما يطلعوش. Donc امين خويا، انت راك حاسب هذا الشيء، ولينا نحيروا est-ce que حنا لازم on dévoile la vie personnelle تاعنا، وفي كل 30 secondes نصور روحي ناكل في بيتزا واني رايح منا وجاي من باش نولي معروف، ولا est-ce que خدمتي اللي تخليني نكون معروف؟ والله نطلعوا ال niveau، وصلنا هذه اللي يقول لك le savant montre la lune، l'idiot voit son doigt. رانا فيها. برافو مهران. Cinquième question. هذاك عجبني، quatre questions ما كاش كاع je passe. ما كاش je passe parce que كاين دائما une façon كيفاش نقدروا نريبوندي ونهربوا من Très intelligent. قلت لكم ماشي ساهل صاحبي، مش تقدر له في ال virage الاولى هذاك شي 180، احكم الريح عندك. Cinquième question: est-ce que كاين انسان ظلمته في حياتك، وهاو السيري تاعك قدام 40 مليون جزائري، تقول له خويا سامحني ولو كان صرا سوء تفاهم؟ دوكا هكذا كما يقولوا sur le coup ما يحضرني حتى اسم، بصح الحاجة اللي نقولها والناس اللي الاولين اللي يجوني في بالي في هذا ال côté هما les parents تاعي، يما وبابا. نقول لهم الا غلطت معاكم سامحوني بزاف parce que نحبكم بزاف. والله غير حتبكيني شمسي والله العظيم. شفتوا خاوتي باللي كاين فنان وكاين فرنان. عجبتني فرنان هذه. La différence، فنان فرنان. خويا فنان وكاين فرنان. هكذا هكذا وطبع يا رحمة عليك. ما لقيتش هذا شغل بقيت، اقسم بالله. خويا شمسو جانا اليوم ما جاناش بيديه فارغين، جاب لنا عفسه شابه très originale في الصحراء. ما نطولش عليكم، كليب خطير. اعطيني le titre، قوله لهم هنا. الامازيغية تمنراست. سمعوه شيخ. يلا. DJ lancez. جنان وفرجا غير الليل من جا. والله ça fait plaisir. الله يسلمك، امين. Un très très beau clip. Expérience ثاني شابه parce que bon تاع احكي راس لنا. تاع راس، انا كنت نروح لها قبل ما نديرو الكليب هذايا. ولاية اللي تعجبني بزاف و malheureusement الناس تاع le nord ما مازال ما découvr اوش ال sud. تسمى لو كان نحكيو على la majorité تاع الشعب الجزائري اللي ساكنين في le nord، مازال ما visitاوش ال sud. Malheureusement كاين بزاف des gens حابين يروحوا يشوفوا l'Espagne، يشوفوا فرنسا كذا، mais jamais شافوا تامنراست، jamais شافوا جانت، jamais شافوا اليزي، jamais. C'est vrai. الصحراء تاعنا الله يبارك شابه ما شاء بزاف. الله. وكاين ناس راهم يخلصوا دراهم l'étranger باش يجوا لهنا يشوفوا Le tourisme. يشوفوا غير déjà الثقافه و donc حنا les traditions. حبينا نديروا le clip تما déjà باش نوريو باللي on a du tourisme في الجزائر، عندنا بزاف حوايج à voir. C'est vrai. وباش ثاني حبينا نكسروا شوية هذيك routine. l'habitude ثاني اللي وين كي يوروا الصحراء تاعنا يوروا الهوكار الطاسيلي، يوروا الجمال et tout. Exactement. حنا دخلنا la ville تاع تامنراست ورينا كيفاش عايشين. Exactement. La ville تاع تامنراست كيفاش عامله، les plats اللي ياكلوهم، l'ambiance et tout. Non, donc روعة. c'était autre chose، voilà. روعة. حبابي، www.radiofmalgeria اللي راكم تشوفوا فيها هذه، هذا هو le lien تاعنا. انا ما نقول لكم، اللي عجبو ي partager، اللي ما عجبوش ي partager، اللي عجبو يدير j'aime، اللي ما عجبوش يدير j'aime. Ben sérieusement، حنقول لكم عفسه pour la première fois، s'il vous plaît les fans تاعنا، اني على بالي واش راني نهضر. هذا le travail يستاهل انه يت partagea، يستاهل انه تتوسع الشعبية تاعو، parce que الناس تتعب، الناس يبنضيف، الناس دخلت العائلات، العباد ماشي شغل، parce que كاينين عباد شغل شتو الماسو كيقعد يرمي في ال ciment، في الحيط وكذا، شغل يطلع في ال carrelage هكذاك. هذه موسيقى structurée، ناس تعبت عليها، كليب شباب في les normes. Alors حبابنا، دبروا ريسانكم، partagيو. الله يسلمك. الله يسلمك. C'est vrai، l'effort اللي راك تحكي عليه، كاين بالك ناس بزاف يلحقها le résultat اللي هو غنية tout simplement يسمعها في 4 minutes، بصح في هذيك الغنية اللي فيها 4 minutes كاين بزاف خدمه، كاين سهر تاع الليالي، كاين des musiciens، كاين des arrangeurs، كاين mix mastering اللي حنا par exemple في الالبوم هذا ال mastering تاعنا درناه في le même studio وين ي masteriser Maître Gims. الله يبارك. معناتها ça demande des moyens، امكانيات ماديه. بشريه، ماديه، de l'énergie. داير نشكر le producteur تاع الالبوم تاعنا باديدو اللي ثاني حط لنا عليه، باديدو تحية كبيره. اللي مدلنا كاع الامكانيات باش قدرنا نلحقوا. مهدي ونبيل. مهدي ونبيل نحييهم. نشكر ثاني الديوان الوطني لحقوق المؤلف والحقوق المجاورة l'ONDA، في كل مرة ت subventionner des projets musicaux، حاجة مليحه. Donc c'est un effort تاع الناس كامل. انا دائما نقولها، الغناء تاع فريكلان c'est la réussite d'une génération، ماشي تاعنا وحدنا. كي تجي انت امين تقول لي عجبني الحال، نقول لك انت راك participيت في الموسيقى تاعنا غير بكلمه التشجيع هذيك اللي C'est vrai، non، انا قلت لك c'est une réalité، faut pas se voiler la face quand même، هادو حوايج حقيقه. صديقي، تعرف ال deuxième quiz؟ Deuxième quiz. اللي هو؟ اللي هو لازم تفكر، اعطيني indice برك. Chanson. Oui، les chansons لازم نعرف شكون اللي غناهم. Bon، شفت واحد l'émission عرفتهم كاع les quiz، j'espère دوكا ما نتبهدلش en direct. ان شاء الله. تسمى اللي يشوفهم في الدار، على بالي à chaque fois نلقاهم، بس هاد الخطرة الله يجعل الخير. يلا، اللهم امين. نبداو شيخ. ان شاء الله. DJ، tu lances. لا تبالي، خلي الغير يدي ويجي. هذا صديقي وزميلي ايوب مجاهد اللي نحييه ونقول له صحة رمضانك. وثاني on a déjà collaboré من قبل وحضرت ثاني le groupe تاعنا من ال premier album، كنا كيف كيف، جوزنا بزاف وقت كيف كيف. الله يبارك. ايوب مجاهد. Ça fait plaisir، ça fait plaisir، bravo شيخ. DJ نوس، deuxième chanson. بغيت وحدة في قلبي غير انتيا، والمكتوب باغي يبعدك عليا. يا ويلي يا ويلي، انتيري على قلبي عمري بزيد. Est-ce que عندي droit باش ن proposer des noms ولا لازم؟ معليش. الضربة الاولى. لا لا، معليش. ونسمع الراي. اعطيني trois noms. وراني شوية branché. اعطيني هكذا. Trois noms، نقصوا منهم un nom، بعد يبقى لك الاختيار بين deux noms، معليش، y a pas de souci. صح، ماشي Trois noms. Trois noms، les trois propositions اللي عندي، bon نادر، même si راني شاك بلي ماشي هو. Donc soit حسام soit فيصل الصغير. فيصل الصغير راني شاك فيه. D'accord، واش رايك؟ نادر، فيصل صغير، شاب حسام. Normalement عندي تصفيقه هكذا برك parce que هذا ما كان. Justement. 1 sur 3. حنحسب لك une demi-note. Une demi-note. Une demi-note، عنده 1.5. Troisième chanson، قلعوا. كاين اللي مولفين يدو نص ولا la première fois؟ La première fois يظهر لي بلي يدو نص. وانا حبي الاول، حبي الاخر، انت يا لمان، انت يا شابه نبغي. في الراي ما كاش بزاف les voix sopranes، شاب لامين. محمد لامين، exactement. Parmi les, parce que la voix تاعو باينه، عنده un cachet personnel. Personnel, exactement. Bravo, bravo، راك 2.5 points. Quatrième، نروح الرابعه، quatrième chanson. قلبي حتى ما ماشي غلطي كيما نسيتي نساك العين كان من بالي. هواري الدوفان. Bravo, bravo، باينه عنده un timbre de voix. Justement, prochainement راح يكون حاضر معنا الشاب هواري الدوفان صديقنا. Cinquième chanson، قول شاف. جيت عليك يا زمان، كنت فيك وهران، انا بعيط الايام وسيد الهواري، انا ذاك الامام يا مولاي عبد. Les Jaristes. خاوتنا من وهران. وهران. من وهران. خاوتنا من وهران. Ça va، راني branché quand même. راك bien. راني Bien. Branché. لا لا، ça va, ça va, ça va. Ça fait plaisir. Ça va, ça va. درك حبيت نقول لك عفسه شيخ، حبيت تغني لي غنيه راي، دبر راسك، وكان jamais داروها لك، c'est la première fois. Jamais. غنية راي en direct comme ça. راي ancien ولا؟ كيما تحب، نخلي لك le choix. OK، نسي مالا حاجة ancienne. اللي تساعدك. تاع شيخنا بلاوي الهواري. الله يبارك، صافي، المدرسه. المدرسة اللي عاودها له شاب خالد. Oui. وهران. لا لا، حمامه. حمامه بي. Donc حمامة لعندي جات تنق مرة وتفاجي الخاطر داق عشية، ماهيش من الحمام اللي في ذا البرة، ماهيش مثل ما شافت عينيا. هذا الحمام سبحان اللي صور، أهل ملوك ما كسبوها هدية. هذا الحمام سبحان اللي صور، أهل ملوك ما كسبوها هدية، هدية. Voilà. Bravo, bravo, bravo. Avec une voix تاع رمضان. Exactement، même انا قاعد نباكي غير بال grave. والله غير يعطيك الصحة صاحبي. Émission، شوف، انا هذه l'émission parmi les meilleures émissions اللي تراساوني. الله ما يسلمك. على باليش parce que نحبك بزاف. الله يسلمك. Non, parce que tu es talentueux, c'est vrai, tu es talentueux. فنان بمعنى الكلمة، يعني لا غبار عليها، هذه حاجة يعرفوها كاع. نحكيو عفسة خفيفة vite fait. ربي قول لي les tournées. بصح كاين، بصح ما خليتنيش انا تاني ندير لك شوية les Compliments. C'est pas des compliments. أنا والله نهضر لك في الصح. يعني نهضر لك في الصح انا تاني، انا puisque راني جات l'émission شابه، c'est grâce à toi تاني امين. الله يسلمك اللي صاحبي. نحبك قبل l'émission هذه. الله يطول في عمرك. فنان محترم، وليد الله فاميليا. يسلمك، الله ربي يبارك يبارك عليك الستر خويا. امين نشوفوا بزاف ثاني في les événements، وين يكون événement culturel نلقاه حاضر، que ce soit يشوف ولا ي participer ولا يشجع، l'essentiel في الفن. Donc نقول لك bravo pour l'émission هذه. الله يسلمك، ان شاء الله يطول في الله عمرك. La continuité par rapport. ان شاء الله صاحبي، ان شاء الله. زيد قول لي عفسه. Les tournées, oui, puisque bon رانا في en plein. انتم déjà، انا à mon avis اكو قريب تكملوا le tour du monde، mais احكي لنا à peu près واش كاين واش ما كانش. والله bon, pour le moment الحمد لله درنا كملنا la tournée تاع ال premier album لالا ميرا، درنا plusieurs pays à l'étranger، même هنا في الجزائر الحمد لله لحقنا بزاف ولايات اللي ما كناش نعرفوهم. Ça fait plaisir. Donc le deuxième album خرج ما عندوش بزاف، quelques mois، بالك 5 شهور. دوك رانا بدينا في la tournée تاع الالبوم، درنا quelques ولايه، منها بجايه، منها سطيف، منها البرج، Alger bien sûr plusieurs fois. رانا في رمضان كما قال DZ Joker، نحييه، قال لك l'artiste شغل قلب اللوز. يبان بزاف في رمضان. في رمضان انا en force ثاني، bon هنا في Alger، تيزي وزو، وهران ثاني، beaucoup تسمى de ولايه. ان شاء الله انا راح نكملوا la tournée تاعنا مور رمضان. ما عنديش les dates، ما مش حاضرين لي دوكا هنا تسمى les dates تاعنا. les dates مع جهيد، جهيد راك غايب، normalement تعطينا ال planning. انا عند جهيد وثاني par rapport les fans تاعنا يقدروا يشوفوا tout ce qui se passe par rapport الفريكلان، وين رايحين يكونوا في les spectacles، les tournées، في la page تاعنا فريكلان في الفيسبوك. donc فريكلان في الفيسبوك. FR2EKLANE فيسبوك، تقدروا تشوفوا كاع l'actualité تاعنا، كاع وين رايحين نكونوا، وان شاء الله نلحقوا كاع الولايات تاع الوطن وكاع البلديات كاع. ان شاء الله يا ربي يلحقوا كاع ولايات الوطن، يخرجوا من ولايات الوطن لكوكب الارض، تخلصوا من كوكب الارض. فريكلان très prochainement. زحل. زحل، مارس، قسطنطينوف، نبتون، et cetera et cetera et cetera. كلمة اخيره. الكلمة الاخيرة نقول للناس كاع اللي راهم يشوفوا فينا، صحة رمضانكم، صحة فطوركم، صحة سحوركم، وصحة عيدكم. اذا ما راناش رايحين نتلاقاو من هذاك الوقت. امين خويا. الله يسلمك. حصة ناجحة بزاف، الله يبارك، rien à dire. ان شاء الله نروح منا ثاني غدواني راح نزيد نتبع la suite تاع كاع les émissions. Bon courage. الله يسلمك. ليك كفنان، كمنشط ايضا. الله يسلمك. Et bon courage pour l'émission et pour la chaîne تاني par rapport لواش راهي دير. الله يطول في عمرك. ربي يحفظك. Plaisir. شكرا. هذه هي احبابنا، خوتنا، les amis، la famille، اعطيكم الصحه، استناونا عدد اخر، حلقة اخرى très bientôt، غير جديد، que du nouveau. نموت عليكم، يعطيك الصحه.